اليوم ان شاء الله جيت ندير معكم بركوكس اللي هو معروف في منطقة سوس، وبغيت نديرو وقلت علاش لا ما نشاركوش معكم. بركوكس غادي نديروه في هنا انا عندي القصعه ولكن عندي صغيرة وقلت نديرو في الباين. غادي ندير معكم هاد البركوكس هذا راه معروف في سوس بزاف، كنديروه حنايا تماك. غادي نديرو دابا، بغيت نشاركو معكم. غنديرو ليه الماء، هو كيبغي الماء بزاف، كيبغي ديري ليه الماء وتعاودي ديري باش يشرب. حيت هو كيشرب. خليه شوية كيشرب. غنديرو ليه الماء ونخلوه واحد شوية حتى يشرب لينا الماء. تخلطوه مزيان باش يدخل معاه الماء. صافي، تخليه دابا واحد شوية حتى يشرب. دابا نزيد له واحد شوية الماء، واخا تشوفوه دابا فيه هكا الماء ولكن راه غادي يشرب مزيان. دابا نخليه هكا حتى يشرب لينا هاد الماء اللي درنا ليه، عاد غادي نردوه في الكسكاس. وريتكم بانه راه فيه الماء، دابا راه حبه حبه راه ناشف تبارك الله. دابا غادي نردوه في الكسكاس باش يتفور لينا التفويره الاولى، عاد غادي نرجع من بعد معاكم باش نوريكم الطريقة الثانية كيفاش غادي نديرو ليه. دابا كيف غتشوفوا غادي نديروه في الكسكاس فور بحال السكسو. بحال السكسو، شكل ديال السكسو. غيفور التفويره الاولى، عاد نديرو في نرجعو للتفويره الثانية. شحال هو التفويره كيكون؟ يفور تفور مزيان شوية، هو قاصح. حيت هو كيبغي الطياب عاوتاني بزاف، ماشي بحال السكسو. ما غطيو عليه ما والو، ما غطيوش. صافي نخليوه دابا تيفور ونرجع معكم بعد ما يفور. ها دابا غادي نخويه. هو دابا التفويره الاولى. غادي ندير هاد نحلو مزيان باش يبان لكم. هو راه كيف قلت لكم راه كيبغي الماء مزيان، ماشي بحال السكسو. دابا غندير ليه الماء. هكا كيف قلت لكم راه هو كيبغي الماء، راه واخا شوية يكثر دابا الماء. باش ندير هذا غادي دابا نزيدو ليه عاوتاني الماء. نزيد ليه الماء مزيان، غير الماء ديال الروبيني ما يكونش سخون. شوية ندير الماء مزيان هكا. ها هو كتشوفوه تقولوا عامر بالماء، ولكن راه دغيا كينشف. نزيدو الماء شوية، غنخليوه دابا حتى يشرب هاد الماء، عاد غادي نردوه. صافي دابا نزيدو الماء ولا والو؟ ياك دابا نخلوه حتى ينشف، عاد غادي نديروه في الكسكاس. جاوبتي. ها هو دابا بعد ما نشف، ها هو كيف قلت لكم، ها هو ولكن كيف قلت لكم عاوتاني راه خصو يطيب مزيان، 5 تفويرات ولا 6 على حسب، ياك اما ياك على حسب التفويره. انا راه الوالدة كتوريني دابا. راه اول مرة غنديرو معاكم. دابا غنديرو ويفور في الكسكاس. دابا غنديرو في الكسكاس وغنغطيه عليه باش اللي بغى يغطي الكسكاس يغطيه، اللي ما بغاش صافي يخليه. بلاش. دابا نخليه يفور. هذه الفور الثانية هذه، حيت على حسب، حيت هذا ماشي سكسو، هذا كيبغي الطياب يكون طايب مزيان. المهم ملي يطيب لينا دابا التفويره الثانية نرجع معكم. دابا غادي نديرو نهزو التفويره الثانية اللي درنا باش تكون دابا هذه هي الثالثة. دابا لي دابا غنحلوه مزيان هكا مزيان باش هذا. غندير دابا شوية الملحة. دابا الملحة على حسب الذوق، كاين اللي كيديرها كثيرة ديك الزبدة هكا. وغندير شوية الزبدة قياس معلقه كبيرة. كثيرة خصها تكون كثيرة، راه ما كايناش كتجي. غنجيبوها سخون، غادي نحركو غير بالمغرفه. الزبدة قد ما درتي. دابا غنرشها بشوية الماء. نحركها دابا مزيان، نخليها حتى تنشف شوية. نحركها بيدي. ديرها شوية الزيت ليزيور. صراحة سخونة بزاف. شوية الزيت ليزيور. دابا كتشوفوا عندي غير شوية الزيت لوسير تقريبا جوج معالق كبار. نحركها غير بعد حيت سخونة بزاف، حتى من بعد غنزيدو ليها الزبدة. الزبدة بقد ما درتي كتكون زوينة. خليها تشرب شوية. دابا غنخليوها هكا شوية باش تشرب لينا داك الماء اللي درنا ليها. نتوما غادي تذوقوها على حسب الملح، الا خاصها ولا شي حاجة زيدوا ليها. دابا غنخليوها حتى تنشف، عاد غادي نرجع لكم من بعد. ها هو كيف ما قلت لكم هذه التفويره الثالثة. ها هو بعد ما نشف من الماء درت ليه الزبدة، شوية ديال الزبدة، راه غنزيدو مازال الزبدة، ودرت ليه جوج معالق تقريبا ديال الزيت. انا دابا غادي نجيب الكسكاس هنا. حيت هو كيف قلت لكم خصو يطيب مزيان، ماشي بحال سكسو. المهم دابا التفويره الثالثة هادي غادي نفورو مزيان في هاد التفويره. دابا انا غنغطي عليه الكسكاس باش يفور لينا مزيان، ومن بعد ما يفور لينا غادي نرجع لكم. انا رجعت لكم بعد ما كتفور التفويره الثالثه، لا الثالثة ولا الاخرى. دابا غنديرو في هذه حيت ما يسعش ليا نديرو في القصريه، حيت القصريه صغيرة. المهم غادي نديرو في هذه حتى ندير ليه الزبدة. صافي دابا نتويها. دابا التفويره الاخرى هذه حيت خليتو التفويره الاخرى الثالثة خليتها حتى طابت مزيان. دابا غادي عطيني، دابا غنحلو هكا باش ندير الزبدة، حيت هو كيبغي الزبدة بزاف. غادي ندير هكا. تقريبا جوج معالق كبار. المهم غنشوف الى غيخص مازال نزيدو. نحركها مزيان باش تدخل فيه ديك الزبدة، ديك الساعة نحطو في القصريه.